السلام عليكم يا شيف. اليوم ان شاء الله نشوفوا اون غوسيت اللي هي ان كيك داميي اللي غنحتاجوا فيه لي زانغريديون اللي قدامنا. اول حاجه الزبده، السكر سمول، البيض، لا فارين ولا لوفور شيميك، لا بودر اموند اكبيل، بودر كاكاو اكبيل، سكر سمول، الماء والحليب. دونك اول حاجه غنبداو نخدموا لو بور اون بوماد هو السكر سمول. دونك غنخدموا لو بور بوماد مع السكر سمول مزيان، غنزيدوا البيض شويه بشويه، ونزيدوا لا فارين لا لوفور شيميك ولا بودر داموند اكبيل. دونك ملي كيتخدموا مزيان ما كيبقاش دوك لي غران ديال السكر كيبانوا، كنبداو نزيدوا البيض بشويه بشويه. دونك كنقصوا لا فيتاس وكنزيدوا لا فارين ولا لوفور شيميك و لا بودر داموند اكبيل، واخر حاجه كنزيدوا هي الحليب. دونك لا باطا كيك ديالنا واجده، غنحركوها شويه وغادي نقسموها على جوج. دونك اون بارتي غادي نزيدوا عليها لا بودر دو كاكاو والسكر سمول والماء باش تولي عندنا كيك شوكولا، ولا لا بارتي لا دوزيام بارتي غنخليوها ناتور بحال هكا. دونك غنديروا الميلونج ديال لا بودر دو كاكاو اكبيل، سكر سمول والماء، تكون عندنا بحال اون باط ديال الشوكولا. هذه هي اللي غادي نزيدوها على ديك لا موتي ديال الشوكولا ونخلطو. دونك كما كتشوفوا دابا عندنا دو اباراي ديال الكيك، دو اباراي، وحده بيضه وحده شوكولا. غناخذوا دو مول غنطيبوا كل وحده بوحده، غنطيبوا البيضه بوحده وديال الشوكولا بوحده، وندوزو لا بريباراسيون ديال لا دوزيام ايطاب اللي هي اون غاناش فرومبواز شوكولا 72% اكبل. دونك خدينا دو مول بحال هذا الشكل هذا، نتوما كيبقى لكم لو شوا في لي مول اللي غتخدموا بهم. واحد غنديروا فيه الكيك شوكولا، واحد غنديروا فيه لو كيك ناتور. دونك كيكونوا بحال هكا على هذا الشكل، ما كتكونش لو فوليوم ديالو طالع بزاف. وندخلوا من الفور يطيبوا درجه الحراره 180 لمده 20 دقيقه حتى 25 دقيقه. دونك غندوزوا للمرحله الثانيه في لو كيك داميي ديالنا، هي المرحله ديال لا غاناش فرومبواز اللي غنحتاجوا فيها لا بول فرومبواز، سكر انفيرتي، الزبده وشوكولا نوار 72 اكبل. دونك غادي نصايبوا اون غاناش ا باز دو بول ديال الفرومبواز. دونك غناخذوا لا بول، كنديروا لا بول با ايبوليسيون هي لو سكر انفيرتي. دونك اون فوا كتغلى لا بول بور السكر انفيرتي كنخويوها فوق الشوكولا وكنخليو نحركو شويه لا غاناش ديالنا، في اخر حاجه كنزيدو هي الزبده. دونك لا بول ديالنا غلات، نحيدوها فوق العافيه وكنخويوها على لو شوكولا نوار. كناخدو ميكسور دونك كنميكسيوها، خليوها تبرد شويه، غنزيدو الزبده. لا غاناش ديالنا هي وجدات. دونك هذه هي لا دوزيام ايطاب ديالنا في لو كيك داميي. دونك على ما يطيب لنا لو كيك داميي خليوها تبرد حتى هي دو كوتي ونكملوا لو كيك ديالنا. دونك المرحله ديال المونتاج ديال لو كيك داميي ديالنا هي هذه. دونك وجدنا لا غاناش فرومبواز ولي دو كيك ديالنا واجدين، كيك شوكولا وكيك ناتور. دونك كنحيدوا هذاك لو شابو اللي كيكون الفوق، نحيدوا لي بور تا هما شويه، دونك نقسموا على جوج. دونك كناخذوا لا بوند الكحله، كناخذوا شويه ديال لا غاناش كنديروها في لي بور، نديرو شويه من الفوق عاوتاني. ناخذوا الكيك البيضه ديالنا نلصقوها مع لو مورسو نوار
نعاودو ماسكيو شويه عاوتاني بلا كاناش من الفوق. وكنعكسوهم بحال هنا. درنا دابا الكحله، هنا غنديرو البيضه من الفوق، نجيبو الكحله من الجهه الاخرى ونماسكيوها كامله بلا كاناش. دونك المونتاج ديال لو كيك دامي قلنا هو هذا. كتكون اون بارتي ديال الشوكولا كيك شوكولا نوار وشوكولا بلون كيكونوا مخالفين، لصقناهم بلا كاناش فرومبواز وماسكيناها كامله بلا كاناش فرومبواز. دونك ندخلوها دابا للثلاجه تتبرد تشد في راسها، وندوزو المرحله الاخرانيه اللي هي ان كلاصاج غومون اللي فيه لو شوكولا اكبل بيستوفيل اولي و لي زاموند كونكاسي وشويه ديال الزيت هو اللي غنكلاصيو به من الفوق. دونك اخر مرحله ديالنا في الكيك دامي هي لو كلاصاج غومون اللي غنحتاجو فيه ثلاثه ديال لي زانغريديون اللي هي شوكولا بيستوفيل اكبل اولي و لي زاموند كونكاسي والزيت. دونك هادو غنميلونجيهم كاملين، غنخلطوهم في دقه وحده في ان ريسيبيون ديال الكلاصاج هو باش غنكلاصيو لو كيك ديالنا من الفوق. نديرو الشوكولا، كنزيدو عليه الزيت، كنزيدو لي زاموند كونكاسي وكنميلونجيوهم. و سي بون كلاصاج ديالنا واجد. دابا غنجبدو لو كيك دامي ديالنا اللي غيكون ديجا برد، غنديرو فيه اون كريب ديال الكلاصاج وغنكلاصيوه من الفوق. دونك لو كيك دامي ديالنا وجد كيف ما هكا، لو كلاصاج حتى هو. دونك دابا غنكلاصيو على بركه الله. دونك كنخليوه حتى كيقصاح يشد في راسو بحال هكا. ديك الساعه نديروه في لو بلا دو بريزونطاسيون ونقطعوه باش يبان لنا دوك لي موتيف ديال لي كاري اللي خدمنا عليهم. دونك لو كيك دامي ديالنا غورمون وجد. دونك على هذا الشكل هذا غنقطعوا دابا لي بور. دونك لو كيك دامي غورمون ديالنا ها هو وجد. نتمنى يكون عجبكم وبصحه وراحه.